تعالوا نعمل مع بعض غدوة بسيطة جدا وسهلة ومش هتوقفك في المطبخ حتى 10 دقايق. كل اللي انا محتاجاه منك نص كيلو طماطم مبشورة، وبصلتين او بصلاية كبيرة، و4 بيض. عرفتوا احنا هنعمل ايه؟ تعالوا على الطاسة اقول لكم هنعمل ايه. معايا على الطاسة فيها معلقتين زيت ومعلقتين سمنة. هننزل بالبصلة اهو، احنا حطينا البصلتين يا دوبك هتغيري لونهم واقول لك هعمل فيها ايه. ومن عقبال ما البصل لونهم بس يتغير ومن عقبال ما البصله بتاعتنا تاخد بس لون بسيط هنشوي البتنجان ده على النار، وهقول لكم برضو هنعمل فيه ايه. بصوا البصل اهو لونه اتغير، هتنزلي في فص ثوم او معلقه كبيره ثوم مهروس، شوحيه. واول ما ريحته تطلع هقول لك هننزل بايه كمان. بصوا اول ما ريحه الثوم يطلع معاكي تنزلي بمعلقتين صلصه كبار، تقلبيهم. بصوا في المرحله دي هنزل بالفلفل. بصوا احنا نزلنا بالفلفل، بعد الفلفل على طول يا دوبك هتقلبيه تقلبتين تنزلي بنص كيلو طماطم مبشوره. في المرحله دي بقى هننزل بالبهارات بتاعتنا. كل اللي احنا محتاجينه ملح بكمون كزبره فلفل اسمر، مش عايزه اكتر من كده. خليها تتسبك براحتها، ومن عقبال ما تتسبك متنسيش البتنجان اللي احنا حاطينه على النار. عرفتوا هنعمل ايه؟ هنعمل البتنجان ده بابا غنوم، وهنعمل الصلصه دي هنعمل الشكشوكه. هعملها لكم بطريقه جميله قوي وسهله وتحفه، مش هتوقفك في المطبخ حتى 10 دقايق. بصوا انتوا بتقلبوه كل شويه. ده بالنسبه لي خلاص كده استوى، وبتحطيه برده كده عشان القعر بتاعه يستوي كويس. بصوا الصلصه بتاعتنا عملت ازاي كده، هي خلاص استوت. نكسر بقى فيها البيض. الشوكه بصوا في المرحله دي احنا هنغطيها لحد ما البيض بتاعنا يستوي، وهي خلاص كده خلصت. وهي دي شكل الشكشوكه بتاعتنا، طريقه سهله وبسيطه وجميله كمان. معايا قرنين فلفل الوان هنشويهم برضو واقول لكم هنعمل فيهم ايه. دولت ما يتشووا تعالوا نجهز اللي هم خلصوا طلعناهم. من عقبال ما بقيه الكميه اللي معايا تتشوي بيتقشر بكل سهوله. بصي بالمنظر ده اهو، تقشر سهل قوي كمان. اوعي تقطعي الراس بتاعه البتنجانه، لان الراس البتنجانه هتساعدك ان انت هتمسكيها وهتقلبيها على النار وانت بتقشريها. هقشر الكميه كلها وارجع لكم تاني. خلصنا كل الكميه اهي وقشرناها. تعالوا اوريكم انا بعمله بقى ازاي. وبعدين بصي بهرسه بالشوكه. انا ما برضاش اضربه في الكبه او في الخلاط، هو هيترس معاكي بكل سهوله بالشوكه. حاولي تنعميها.
بصوا انا نقلته في الطبق ده عشان اعرف اقلبه كويس معاكم. تعالوا بقى اوريكم الفلفل ده انا بعمل فيه ايه. انا بقشره برضو، بصوا تقشريه كده على قد ما انت تقدري، وهتهرسيه برضو وتحطيه على البتنجان بتاعك. بتقشريه بالشكل ده. الفلفل بتاعنا بعد ما احنا قشرناه ننزل بيه على البتنجان. بصي، وبهرسة البطاطس هتهرسيه بكل سهولة. بصوا انا كده خلصته. انا ما بحبش اهريه قوي. بصوا بقى، انا معايا معلقه خل، معايا معلقتين كبار هريسه من الفلفل، معايا 3 ليمونات كبار، شيل البذر منهم كويس. معايا هنا واحده بذر واحد، معلقه ملح بكمون، معايا نص كوبايه طحينه. بتقلبيه كويس. وهي دي طريقتنا برضو في البابا غنوج، طريقه سهله وبسيطه وجميله. تعالوا بقى نشوف هنقدمه ازاي مع بعض. وهو ده شكل اكلنا النهارده. يا رب يكون عجبكم. فكره بسيطه وسهله جدا، ينفع في غدوه او عشاء.